جون اشقر. Yay! بروح اقول لاهلي guys انا عم فكر انه اعمل كوميديان. اهلي اللي دفعوا كل هالمصاري على الجامعه، هي حرام انه هيدا كوميديان. انا بالنهار بكون عم مثل وبالليل بكون هيدا الشخص الحقيقي اللي عم يخبر عن جد عن جد جواتي انا شو عم حس. You have to fail، يعني ما في غير طريق. بتعيش الشعور ده ازاي مع نفسك؟ بانهيار عام. Leaders هن اللي بيسالوا الاسئلة الصعبه، مش يلي بيعرفوا كل شيء. اذا ناقصتك الطريق اعملها. كوميدي منا bullying. Sorry هيك اليوم شوي emotional اليوم. بالعكس، I appreciate that side of you. ليه بدنا نربح شهرة إذا not to enjoy it مع العالم اللي بنحبه؟ أنا مش إنه أسوأ أياماتي، يعني أنا مش بس ما معي مصاري، مدين على البنوك بلبنان، كل ال credit cards تبعي على الآخر. I had a company بلبنان والوضع الاقتصادي كان تعتير، الانفجار، ما عندي شغل، اشتغلت شغل، جيت على دبي جبروني اترك الشغل لانه المفروض كون based ببيروت، ما معي ولا ليرة. ها مهنة بتفتش على الحقيقة. إذا أنا بنتي اجت قالت لي جون بدي اروح اكون دكتور، انه انا ما اشتغلت كل حياتي كل بلا ده عشان طعمة. تطلع. انه كل ما تكون حقيقي اكثر بتنجح اكثر. جون هن ب Egypt بيعرفوك، بمصر ما حدا بيعرفك. قد ايه بدي اتعب on stage لضحك مصريين؟